Tech News. في Tech News اليوم نحكيو على ال réseau social الغني عن التعريف، الموقع الأزرق فيسبوك، وخبر جديد يصدر عن نائبي رئيسه جويل كابلين وجاستن أوسوفسكي، اللي صرحوا انه في المدة الجاية باش يسمح الفيسبوك أكثر بنشر صور يعتبر مضمونها صادم للناس، لكن على شرط انها تكون صور مهمة وتستحق انها تكون ضمن الأحداث الراهنة، حتى لو كان هذا يتخالف مع ال règlement متاعه. ونفكروا انه في المدة اللي فاتت الفيسبوك تلقى برشا انتقادات فيما يخص هذا الموضوع، وحذف برشا تصاور واخرها فيديو للوقايه من مرض السرطان، شاف انه مضمونه صادم المستخدميه اللي وصل عددهم 1.7 مليار شخص. هذا شنو كان عنا في Tech News لليوم. لطيفة تقول لكم bye. Tech News. Tech News.